الاهلي داخل بشعار خليك في صف عشان بصفي. واحد، رحيل كابتن ياس تورب بعد بقى المنازعات بقى والمشادات، وهتاخد كام وعليك كام ومش عارف، لا الحمد لله خلاص اتكل على الله بالتراضي مع النادي الاهلي، واتكل على الله خلاص. المهم بعد كده مين اللي جاي؟ دي النقطة المهمة أوي يا جدعان. احنا كده كده كنا عارفين ان الكابتن ده كده كده ماشي، فاهمني، ومحدش كان طايقه، بس الحمد لله ماشي. مين بقى المهم بقى اللي جاي بعديه؟ دي اهم نقطة. اهم نقطة مين اللي جاي بعديه. ليه؟ لان الراجل اللي جاي بعديه ده هيشيل حمل تقيل قوي، ولازم يبقى شخصية، ولازم يبقى عنده كورة. احنا بقالنا فترة كبيرة جدا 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 ما بنلعبش كورة، فلازم يبقى عنده شخصية، لازم يبقى عنده كورة. دي حاجة. الحاجة التانية، قلت لك في الفيديو اللي قبل كده ان كابتن وليد صلاح الدين اتكل على الله. جابوا مين دلوقتي واعلنوا رسمي عنه؟ كابتن وائل جمعة. كابتن وائل جمعة مدير الكرة في النادي الاهلي. حلو. هو وكابتن سيد عبد الحفيظ والمدير الشخصية كده فعلا اعادة هيكلة، وكده عادة للمسار الصحيح. بعد كده هو كابتن محمد يوسف اللي هو اصلا لاجئ في النادي مش هتحرك، اعلنوه رئيس قطاع الناشئين. هو بقى رئيس قطاع الناشئين. بعد كده هو اعلنوا دكتور عصام سراج الدين رئيس قطاع التعاقدات. بعد كده اعلنوا رسميا كابتن شادي محمد مدير الكورة النسائية. بعد كده اعلنوا رسميا كابتن احمد رمضان مدير فني للكرة النسائية. بعد كده هو يعلنوا كابتن عبد المنعم شطة مدير لقطاع الأكاديميات. بعد كده يعلنوا رسميا كابتن هشام حنفي مدير للكورة في دلفي. بعد كده هو يعلنوا رسميا كابتن سامي عبد الرحمن مدير فني لدلفي. دي التغيرات ودي الدنيا كلها والحاجات اللي النادي الأهلي غيرها، وإعادة هيكلة كاملة من مجاميعه النادي الأهلي يعلنها. وإن شاء الله إن شاء الله يبقى موسم جاي كله خير، وإن شاء الله المدير الفني اللي يجي يبقى على قدر المسؤولية. احنا مستنينه كلنا. مين اللي جاي ما نعرفش، بس ان شاء الله ان شاء الله يبقى مدير فني كويس على قدر المسؤولية النادي الاهلي. وان شاء الله لعيبة النادي الاهلي تسترجل، ان شاء الله الموسم الجاي يعني خير ان شاء الله.